بزاف ديال الناس كيجيو كندا كيجيو بواحد الاحلام كبيرة وزوينه، وكيسحاب لهم غادي غير يحطوا رجليهم في المطار كلشي غيولي مقاد. ولكن الحقيقة هي ان الفلوس اللي جايب معاك من المغرب غادي يطيروا بالزربه، وغتلقى راسك في واحد الموقف اللي ما كنتيش كتمناه وما تبغيش لعدوك. اليوم غادي نعطيك الخريطة الحقيقية بلا زواق، وكيفاش توقف على رجليك من النهار الاول بلا ما تحتاج تسنى ال CV ديالك يتقبل في هذوك الشركات الكبار اللي جاي كتفكر فيهم وهذاك الشيء. شوف باش نكونوا واضحين، الفلوس اللي جايب معاك راه argent de poche. هنا باش تعيش بكرامة وتعيش بخير وتقدر تخلص المصاريف ديالك، واخا يكونوا عندك دبلومات واخا يكون عندك هادشي كامل، من النهار الاول راه ما يمكنش غادي تكون غتجي في هذيك الخدمة اللي انت باغيها. يعني بزز منك غادي تدوز من واحد المراحل. هاد المراحل اللي غدوز منهم كاين جوج ديال الاحتمالات، يا اما تدوز من $0 في الجيب، يا اما تدوز من واحد الخدامي اللي معطيين لكلشي وتقدر ديرهم من النهار الاولاني وتبدا تدخل الفلوس من النهار الاولاني وتكون قادر على المصروف ديالك الشهري من النهار الاولاني. دابا غنبداو اهم نصيحة واول نصيحة غنعطيها لك، وديرها حلقة في ودنيك. وشوف كل فيديو كنعطيك مفتاح، الدراري اللي ما شافوش الفيديو اللي فات يشوفوا هذا الفيديو هذا. كل فيديو غنعطيك الساروت، هذا الساروت هو طوموبيل و permis. طوموبيل هنايا ماشي رفاهية، طوموبيل واعرة وهداك الشيء. طوموبيل هنايا كتربحك بزاف ديال الوقت وبزاف ديال الفلوس. ال trajet اللي تقدر ديرو في البوس في ساعة غتقدر ديرو في طوموبيلتك في 10 دقائق. البلاصة اللي غتمشي تقدى منها وغتربح في تقضيه رخيصة، الا ما كانش عندك طوموبيل ما يمكنلكش تمشي لها في البوس، اولا غتضيع بزاف ديال الوقت. bricole غادي يعيط لك واحد يقول لك راه كاين واحد الخدمة في واحد البلاصة، غتبقى تفكر واش نقدر نوصل لهذيك البلاصة ولا ما نقدرش نوصل ليها، وشحال خصني ديال الوقت باش نوصل ليها. ساعة زايدة فيك ديال الطريق تخدمها وتخلص فيها، احسن من تجلس في البوس تبقى غادي ساعة عاوتاني تخرج تسنى ساعة باش تجي. اذا الطوموبيل هنايا ماشي رفاهي، اللي ما عندوش طوموبيل هنايا عايش handicapé. الطوموبيل ماشي كما قلت ماشي رفاهية، و en même temps الطوموبيل هي في متناول الجميع. انا ما كندويش على الناس اللي غادي يمشي يشري طوموبيل ب 10000 دولار ب 15000 دولار، وما ننصحكش دير هاد الحاجة من النهار الاولاني واخا يكونوا عندك الفلوس. شري طوموبيل 1500 دولار 2000 دولار، هادي راه في متناول الجميع. اهم حاجة تقدر تبدا بها الحياة ديالك هنايا هي تشري طوموبيل. كما قلت لك طوموبيل 1500 ولا 2000 دولار غادي تدخل الثمن ديالها في الشهر ديال الخدمة maximum شهر ونص. OK، donc الا شريتي طوموبيل غادي تحلولك بزاف ديال البيبان واحد اخرين. انا كنهضر مع الناس اللي عندهم permis، اللي ما عندوش permis cas spécial، حاله خاصة، ننصحك دير permis ديالك عاد اجي لكندا عاد اجي لميريكان. الا ما درتيش permis غادي تجي لهنايا غادي تعاني. ولكن اللي ما عندهمش permis و déjà وصلوا لهنايا كاين الحلول ديالهم. كما قلت لك غادي تكون عندك الطوموبيل ديالك. bien sûr الا احتاجيتو، الا بغيتو ندير لكم فيديو كيفاش تشري طوموبيل بطريقة اللي ما يصيدوكش فيها وما تبقاش تتابع les concessionnaires والبياعه والشرايه ويخرقوك في الكريديات، نديرو عليها فيديو. ولكن دابا نهضروا على شريتي طوموبيل، درتي الوريقات في سميتك، درتي l'assurance ديالك، شنو غادي دير؟ اول حاجة غادي ديرها غادي télécharger ثلاثة ديال les applications livraison الدراري، DoorDash، Uber Eats، Skip. هادو ساهلين مالين ما فيهم حتى شي حاجة de spécial. غادي télécharger هم، غادي تتقيد فيهم facile، غادي تعطيهم les pièces d'identité ديالك، غادي تعطيهم spécimen de chèque ديالك، غادي تعطيهم مسائل، غادي activer لك ال compte ديالك. من نهارك غادي تبدا خدام. هاد الخدمة كننصح بها الدراري انايا، ماشي غير على الفلوس، bien sûr على الفلوس oui، ولكن ماشي غير على الفلوس. واخا تكون عندك خدمة واحدة اخرى، الا عندك l'opportunité انك دير هاد الحاجة هادي ديرها، حيت غتربحك بزاف ديال الحوايج. اهم حاجة هي غتحفظ المدينة اللي انت ساكن فيها. فكر الا خدمتي في واحد الخدمة. كتمشي مع 8 الصباح وكتسالي مع 6 د العشية ولا مع 5 د العشية، وكتدخل لدارك وكتعاود تخرج غدا مع 8 الصباح وتسالي، وغدوز واحد المدة طويلة وانت ما عارفش الدورة ديال من غير هذيك الطريق ديال خدمتك، ما عارفش شنو كاين في المدينه. ولكن ملي كتخدم livraison كتعرف بزاف ديال الحوايج وكتعلم بزاف ديال الحوايج. غتعرف فين تقلب على الكرا المزيان، وغتعرف فين تقدى، وغتعرف فين تخرج تفوج، وغتعرف les restaurants زوينين، وغتعرف الناس، وغتسمع الهضرة وغادي تهضر بزز منك، وغادي تتعلم اللغة وغادي تتعلم السوقان وغادي تتعلم بزاف ديال الحوايج. هذه الحاجة الاولانيه. الحاجة الثانيه، بالنسبة للناس اللي ما باغينش، اللي ما عندهمش هاد الفكرة هذه، مع انني انايا انا كنعاودها ونركز عليها، ماشي غير على الفلوس ولكن فيها بزاف ديال الحوايج واحد اخرين تقدر تربحهم. كاين خدامي واحد اخرين، كاين les supermarchés تقدر تخدم فيهم في la caisse، تقدر تخدم تجمع، تقاد les rayons، تقدر دير بزاف ديال الحوايج. كاين مثلا ال ménage، وال ménage الدراري ما تاخذوش هاد الحاجة عيب، ال ménage normal، ماشي ménage ديال المغرب ديال غادي تدخل للدار ديال شي واحد دير ال ménage. ménage غتمشي دير ménage في شركة ولا في entreprise كيسدو مع 7 ولا هادي، كتدخل نتايا كدير aspirateur مزيانه، كدو دير تمسح les bureaux، تمسح les écrans وكذا، هادي فحال شي حوايج فحال هكا. donc facile و rentable، كتوصل حتى ل 25 دولار للساعه. يعني هادشي اللي كنقول لكم عليه راه كاينين الناس عايشين به، عائلات ودايرين به الفلوس، وداروه من بعد داروه مشاريع شخصية ديالهم، داروا شركات ديالهم ديال ال ménage، داروا شركات ديالهم ديال livraison، داروا هادشي راه جاري به العمل، راه c'est des services. نساو العقلية ديال المغرب ونساو mentalité ديال البلاد الا بغيتو تعيشوا هنا بخير. كاين امازون. امازون فين ما مشيتي في ميريكان، في كندا، غادي تخدم في امازون. امازون كيخلصوا par colis، شحال ما قديتي تخدم شحال ما غادي تخلص، وانت وجهك تعلم فيهم حتى هما. حتى هي حاجة كتخليك تعيش كاع جميع les saisons، كتعيش جميع الفصول، كتشوف الزنقة كيفاش دايره، كتشوف الناس كيفاش دايرين، كتشوف الديور ديالهم، كتشوف الحياة ديالهم، كتعيش مع المجتمع، كت intégra. هاد الكلمة ديال كت intégra هي اللي غتبقى تسمعها بزاف ملي غتحط رجليك في كندا ولا في ميريكان. l'intégration، كيفاش تعيش مع هذا المجتمع، هذا هو حاجة هو صلب الموضوع. النهار اللي غادي تولي intégré في المجتمع، يعني صافي وليتي معاهم، دخلتي معاهم في الحياة ديالهم، تعلمتي الحياة ديالهم، عرفتي شنو خصك، كيفاش كيعيشوا باش تعيش معاهم، حيت ما يمكنش تعيش ساد عليك. هذه راه ماشي voyage ديال، ماشي رحله ديال ال voyage ديال les vacances، نتايا غادي تسكن هنايا. كاين بزاف ديال الناس، غادي راه اطول رحله عندك في الحياة ديالك. راه كاينين الناس جاو لهنايا، كاين اللي رجع وكاين اللي ما عمره ما رجع. هذه هي الهجره. الخلاصه، هادو ماشي خدامي ديال العمر، هادو سلالم باش تطلع وتوقف على رجليك حتى تقاد الوضعية ديالك. الا بغيتو نفصل لكم في هذا الشيء، كيفاش تقلب على خدمه، كيفاش ديروا هاد les applications، كيفاش تقلب على طوموبيل تشريها باش ما يصيدوكش هاد les concessionnaires يغرقوك، كتبوها ليا في les commentaires. وما تنساش كندا باغا اللي يتحرك، وتهلاو في راسكم.